شوفوا هذا عمي البطل، شوفوا شلون جاي يفر بالعودة، طيارة تقول طيارة. صديقي صاير عنده طفل، يقول اشو ابني ما يسوي ده مثل هذا، هو هذا ابنه. قلت له عمي ابنك لا تشتري له حجلة، اشتري له تكتك وخله يشتغل بيها، هو ابنك غير جاي قوة للدنيا، تروح جيب له شاي. خل ادخل على اليوتيوب اتونس احسن لي. ولك هذا شنو اللي يتحرك؟ يا ستار يا ربي، بر ولك جاني يمكن. دخيلك يا ربي، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد. بوي بوي، ولك جدي ولك راح ياكلني. هاي شنو؟ لا لا تاكلي الموطة، قولي بسم الله الرحمن الرحيم اول شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم. عود انا مكيف، مشتري له كلب ومخليه بالحديقة يحرسها. ليش ما هذا الحرام طافر او مطي عظم؟ ابن المطي خنتني بعظم. هلا اقول التفاح مخلص. ده شوفوا هنا الطرقعة، ولك هو ما قدر ينقز، انت ليش السادة؟ تتعال اليوم اكسرك تكسر. خل اكل هاي الكيكة على الشمس. ولك هاي شنو هذا؟ خطية عمى ما يشوف، خل اطيه. هاك خذ، كانت غيره على صاير لوتي ولي. يلا سويت مقلب بجدي الا بشدة، تابعوا طبعا. ولك شنو بوجني؟ ترى قبع البوي يخوف، هذا شلون طار؟ يا ستار يا ربي، بسم الله الرحمن الرحيم، قل الله احد الله الصمد. بوي افرد، خل اطفر، شيل عبود. شوف شلون قاعدات وعقلات، خطية صار له هواي ما مطلعهن. ولك شو؟ ولك ركض ورا الزلمة بس لا يعضه، صيح عليه صيح. ولك يتنمر على الزلمة، هسه يشوفنا الزلمة ويتسودن. صيح عليه مطي انه بيضحك، تضحك الشي بالخلفوك. تتعال اليوم اقطع النعل على راسك. هذا الزلمة هو ومرته جاي يصورون، يردون لقطات حلوة يسوون ويتراكضون، هم يجي يلعبون بيناتهم، وفجأة كان صاحبنا يباوع يقول لك صار شي، هذا المنظر خله اطفر ويركض وراهم. ولك انت عيمن تركض، ترى تركض وراهم مش مالك، الفيديو خربته وصاحبك عفته، صدق تحكي. مأجورين ان شاء الله مأجورين. خلي حط لي حط لي شيل شيل الواد كده، حطيت لبست ولا ضليت. هاي شنو هاي؟ شو الواد من وراي تخلي لها ولا ضل تشيل بتحارب وياي قاتل ابوك. لا هاي شنو هاي؟ سد الجدر بوجهي، الله يطيح حظكم. البزون تركض ورا الذبانة من الصبح اللي هسه وما تلوحها. طبع هاي شنو هاي؟ وين طارت؟ ولك هاي شنو هاي؟ بويا حطت على العتوي، خل احمسها. 1 2 3. ويلي يابا هاي شنو هاي؟ اي يابا شباب، تحذير الى اهالي المنطقة الكرام. شباب ترى جبت له كلب يقطع تقطع تقول اسد، لا حد يوصله. مو تقولوا ما قال، ولك لا تلعب لا تنقطع، ايش مال هذا؟ شفت هذا الاعلان بس خوش الباس يكرم طار الله ابو الفيل، خرطوم مال الفيل، خل نشتريه ونروح نجربه. يا ابويا ولك شو ده؟ لك شو هذا؟ لك هذا شهيرة فضيحة. ولكم هم شايفين مثل هاي الطرقعة؟ دزت لب المطبعة صورة الحجية، او قلت له اكتب هاي العبارة، هو اللي عنده مثلك الله راضى عليه، وقلت له بعد اخوك من يمك رتبها انت. هو طيح بالرسالة كلها ونسخها وخليها بالصورة. شعب زيد ما غلطت ما فشرت، ربك ما كتب متصل الآن. اي شباب اشتريت لقاصة او هسه جاي اجمع بيها، بلكتي يصير المليون هيجي وافتحها. ايه اجاب الموطة ولك انا على حتى بالقاصة. اي والله ولك يا بالدهر صابك، خلصت العنبات اكل بيهن كيلوين يكرم طار الله، ابدا الصبح ليها سياكل. شوفوا حسب انا ما حد يشوفه وانا مراقبه من الصبح، يكرم طار الله اليوم وين تروح اللي يطقك اسهال. اقول لك شنو هالتمساح؟ لا خشبة. ولك يا خشبة تمساح. اقول لك خشبة شنو تمساح؟ ولك تمساح. اقول لك خشبة اذا تمساح روح بالله شوفه، اصعد عليه، اصعد فوق، اصعد بالله ياكلك. مو ولك شو هاي؟ اي والله طلع تمساح لا خشبة. يا الله خلنا نطلع نتشمس، موتنا من البيوت. ولك هالشي هذا؟ اي الله جابك، تعال بلطيني شوية، خلى ذوكا حلوة. لا تعال ايش بهذا؟ اوه يلا اسم الله اسم الله، ماكو شي، بريش بريش. ترى والله خبصوني كل شوية موديني. روح جيب عصير للخطار وبدون ما حد يشوفك. هاي شنو؟ او بويا شنو هاي؟ بويا شقة العلاقة، ايش بكم تباعون؟ ترى هو عصير، ايش بالكم؟ ما شايفين؟ دروجكم يلا. سمعنا صوت عياط يم جيراننا، قلت له بالله اصعد، روح روح بالله شوف شنو الوجبة، خاف تعاركوا هذولا، لازم تتدخل، اصعد بعد. كان شنو راح تطير انت وبعدك ما شايف؟ ولك شنو تكرب نخل يم الدار صابك كل، روح روح. ولك شنو؟ كم شوفوا هاي الطرقاعة، كل بزون مسويت لها عصابة، هاي العصابة مالتنا، وشوفوا هاي العصابة مال المنطقة الثانية، شو تقولون؟ ياهو راح يفوز. ولك صغر القى شي اكله متت. ايه هاي رقية، الحمد لله والشكر، صدق ربك ما يقطع. شوف شوف شوف، خل اشوفها حلوة، لا عسل هاي تطلع مبين الدندن، خل عطها. ولك شو هاي؟ ولك شو تسوي؟ ولك والله ما ادري، حسب رقية. ولك لا تخافش مالك، انقز انقز بس انقز، قوي قلبك. ولك لا تباوع جوا، لا تباوع، ارجع لي ورا وبسرعتك اركض، يلا انقز. اي عافية بطل. ايه اويلي راح كلب. جدي بعد ما سمع بعرسي يوم الجمعة هو يوم الخميس، اجا يتدرب، صار كلش علي. ولك عمي لا تموت وتشارنا انه بيتأجل العرس يم الدهر صابك كل. هذا ايش ماله؟ خيب جدي ايش مالك؟ وقف. مطعم فتاح، تاكل منه وترتاح، اقوى مطعم بالعالم، الزبائن صايرة عليه مقاصب، روحوا اشتروا منه. اقول لكم البارحة جبت له ديج وذبيته ويا الدجاجات، بس انا ما شفته، شمرته وخليته. اليوم رجعت له اشوف ايش لقيته، تقول رقة يكرم طار الله يخوف. ولك مو سيارة عندهم تشق شق، البارحة اشتغلتوا وش وقت جبتوها؟ ها السلام عليكم شلونكم؟ دفل على روحه يملكوا صجيجي والله، ايش بالك؟ متكبر حتى السيارة مالتكم عطلت. اي والله يلا روح ادفع، لا تخش كاري. اقول لك بالله الموطة مالتك حلوة، هاك ذوق مالتي، ذوقيها. حلوة لو لا؟ بالله هلا ذوق مالتك، طيني شوية شوية. اي والله عمي حلوة، ام الليمون، هاك هاك ذوق مالتي، هاك شوف طعمها يمكن تتغير. يلا خلها ذوق مالتك، طيني شوية. الله حلوة. هو والله ابتليت بالمجادع. خير شو تريد؟ تريد اكل؟ تخيب تاكل سم، هو علي من تاكل، هو نفس الاكل كله نفس الطعم. هو شو تريد؟ يا ابن المطيب اوقف لي كله. ولكم اليوم كامتت وربك لقيت لي شيحة مع الماي واغسل بيها وجهي، وكان شوف وش لقيت هنا الطرقعة، ما ادري انا فطنت وشفت شي يلمع، سحبت بعد سحب، سحبت بعد سحب، طقيت واكو بس اخيرا ولك وطلع لك بشر ما ادري بيه. بنات لازم كلنا نتزوج بدون مهر او بدون ذهب على مود نسهل الزواج على الشباب. والله الله يطيح حظك. ولك هاي شو هاي؟ هاي الحجية ضايعة عندنا بالمحل وفاقدة الذاكرة، اللي يعرفها يجي يستلمها. ولكم ايه هاي جدتي، ابوي صار لنا شقد ندور عليها. اليوم عمامي مسوين عزيمة يكرم طار الله، المرقة تقول زواع مال كلب. ولك شنو يا ساي عزيمة صدق كذب فضحتونا. ويلي من اشوف ناس ينكسر حتى خاطره عليهم، خطية اموت على الفقراء. اخذ حبيب اخذ، بس الفلوس راح على والديك مو تنساهن، انا انسانه على باب الله. مشكور قلبي بالسلامة. اي والله خطية. لك شنو ترى ابوك وقف لي ولو طار طز بالفقراء. هذا حقق مثل تجيك التهايم وانت نايم. دا يلا سمع صوت شمر الموبايل على صاحبه، اجت تطبعها. هاي ليش ولك شو له؟ خايب لا والحظ. دا يلا عمي خل ارجع انام، هي خربانه. اليوم جاي امشي او شفت هذا القرد كاتل الوسخ، قلت خل اعطي هاي الموزه خطيه، او كان يكض الموزه او يشمرها. السلام عليكم، لقيت هاي العلاقة خطية مكلبت لها بسيبة، خلنا نساعدها، أنا دوب ما بسوي لي زينة بحياتي. يلا خلنا نطلق سراحها، نعطيها الحرية، نجي ونحلها. يلا روحي الله وياك. شوفوا هاي العزيمة خاصة بس للصلعان، اللي يدخل عليهم أو عنده شعر يعتبرونه فيروس داخل عليهم، يكرم طار الله، اللي يحمسونه بكله اللي يفرمتونه تفرمت. اخ بوي. والله وقت الكلاب قامت تسلق بيض وتاكل. ولك شنو هذا حبنتي؟ اجا يركض، اظن كاتله الجوع وكان يكض له بيضة وطبع. ولك هاي شنو هاي؟ طلعت ما مسلوقة، خيب كون سخونة. يضحك عليك هذا، بعد ايش كبرك تصير. محاضرة والعالم تبكي وانا حظي قعدني قبال هذا. كل شوي يسوي لك. خيب عمي ايش مالك؟ خيب لا والحظي والله هو حظ مصخم. النوب منا العالم كلها قاعدة والشيخ جاي يقرا لهم ويبكون، وانا هذا قفل علي. ولك عمي شو تريد؟ خيب لا والحظ. للأسف انرفض مشروعي. أعود قلت لهم خلنا نغطي العراق بنايلون على مود نقلل أشعة الشمس. شو رقعون بزيج؟ قالوا شنو تريد تشويله؟ والله حرامات، عاد عنده هواي مشاريع، بس شو تسوي بقى؟ نلعب حجرة ورقة مقص، اللي يفوز ياخذ الكيكة بكبرها. حجرة ورقة مقص، أنا فزت. يلا خل اخذ. ولك هذا شنو؟ ابويا جد تمساح الكبير ركل الكيكة بكبرها، خربنا. ولك صارنا ساعتين نلعب، صدقتك اوقف. ولك جد حتى ورثك مو مثل الوادم. ادري عفت لنا سيارة الباب مالها سرقي، ادري شنو هي مرافق. خايب لا والحظي والله حتى الورث مالنا الله طارده، سبحان الله. ساديو ماني او هالاند يركضون ورا جلال حسن، تابعينه يقول لك مراقبينه حتى للمصعد لحقوه، يردون يهتفون عليه. كان تبشينه ما مليتوا شو 12 جول اكلنا، حتى قطار طبع عليه جلال حسن خطية. ولكم اشتريت له فرخ بالدجاج بس طرقع، شوف شلون رافع صدره، يكرم طار الله حتى خايف منه. شنو مراد على مدار يوم الدهر صابك. هنا قررت اصير البطل اني واروح اجيب الطوبة، او كان فجأة ويو هاي شنو؟ ولكم ركضوا ورا الطوبة وعافوني، لعنة على والديكم، ولكم طلعوني راح اموت حتى انا قبل خلفوكم كان ركضتوا ورا الطوبة وعفتوني. السلام عليكم، شلونكم؟ هذا صديقي يقول راح اخلي الموبايل بالنعل وطلع من ذيك الصفحة. هسه هو فتح التصوير مال الايفون وخلاه. انا ما مقتنع بهاي السالفة كلها، بس هو مقتنع الولد. يلا بالله خلينا نشوف ان شاء الله يطلع. ها بشر شنو؟ ولك هاي شنو؟ ولك جاك بس النعل يطبك مرض. جاي نتغدى وذاك الاكل يخبط، وكان جدي يأشر له براسه حسبالي يريد له شيء. يوم الدهر صابك كون جدي. انا قمت شو هو الدنة، انا بعد ما اقدر استحيته، ما اقدر ارجع عيب، رحت شو اسوي؟ ولك هاي شنو هاي؟ شوف ايش سوت هاي، اكيد راح يطلقها. هاي شنو هاي؟ شوف شلون باس رجل زوجته. بالله خلى قلتها واسوي نفسها واخلي رجلي على صدر زوجي. يلا خل نمشي. او كانت تلبس شحاطتها وتروح وتخلي رجلها على صدر زوجها المسكين، او فجأة تفاجأ ولك ولي شنو هاي؟ شوفوا هذا الشاب جاينا من غير دولة يصور بهاي البطوط. اي خطية ما شايفة بطوط. هي ده هي. اخ ولو شنو ابوه احترق ابوها تفلش. صار الاسبوع فاطل على جدي من ياكل ما ادري شو طلع على براسه يخوف. ولك جد انت بس لا فضاي شنو ما معقول هيك. اليوم عود سارح بالنعجات وكان يجي هذا الغراب ويصير فوق ظهر النعجة ابن المطي. هلس النعجة هلس، ادري شنو تريد تسوي دوشك. اليوم اشتريت له كلب الا بشده، شوفوا نظارته وهو يعني شقاوة فول مشاكس، دير بالكم واحد يوصله يكرم طار الله يقطع تقطع. مو تقولون ما قال. السلام عليكم شباب، مبادرة مني، اشتريت 50 فرخ تمساح وراح اذبهن بنهر دجلة. شنو بس العالم تشمر بطوط وسمك، انا راح اشمر تماسيح، لازم نحافظ على البيئة. ايه وبعد من تفتح البوري مال الماي لو تطلع لك سمكة لو تمساح لو بطة. اليوم اشتريت لي الكلب دراجة. ايه تبع شو نسوي؟ البارحة نبقنا وكل شي ماكو بس يباوع ولك اركض يقول ما اقدر رجلي. اشتريت له دراجة او هسه ضل يقطع بيها تقطع. يا الله هسه هاي من الصباحيات وشوفوا الازدحامات، والله لعبة ارواحنا. هي شنو يعني؟ هسه بالله تشندو بنظر هيجي. ولك شنو هاي؟ مسوي الحادث هذا ولا العالم خطية شكو صاير. السلام عليكم، محتاجين مساعدة؟ خلنا ننزل. ولك شنو ابوي فلشته. او هذا الكلب مالنا خليته يغسل بماعين اليوم. ايه لا بحراسة نافع او لا بكل شيء، بس ياكل وينام. شنو نفع؟ خليته يغسل بمواعين احسن. واخيرا قعدت الحلوة. ايه هسه قعدت كلش نشيطة، راح تطير احتمال. تمغطت مو قلت لكم. ولك شو هاي بويا؟ ايوه الكلب مال مدلل دلال يوميا واكله لحم. اكل اكل لا تستحي، انت وين لابد؟ ايش بالك؟ ولكم تعالوا شوفوا، لقيت الكلب ياكل بالصحن مال اللحم. هاي كلب ابن الكلب، انت شو ما تستحي؟ ايه توني شفته بهاي عيوني ياكل بهذا الصحن، مخلص اللحمات وبس شافته ظل يذبح. ايه هو هذا المن مخليه طردوه. ها ولك شو وقت جيتوا؟ تعال سلم على امك تعال. هلا عمو، تعال خلي احبك تعال. لا يا ابن المطي. ولكم تعالوا شوفوا هاي العركة اللي تموت ضحك. خيبة توي لك هو العرك يكرم طار يخلي قمضة بشعره. انت شنو تحكي صدق؟ ولك وش ما تشوف رجله كبرها لا يسعقك ولا. والله يا عم الطرقاعة وطاحت على البنات. شوفوا هاي الطرقاعة لعابة تقول حقيقية، صنعوها الصين يمين دهر صعب كفكون. خلي البنات تفتح انشائية. حتى الشرايين مخلي لكم. شوف الشرايين مبينة بويو، شوف وين وصلنا والله طرقاعة. يا الله هاي البنية تقول اليوم جاني لحم او راح اسوي لكم غدا بيه. يلا نشوف. اول شي سويت بامية ولحم، حلو خو شكله. برغل ويا لحم، شي جميل احسنتي. بريان ولحم يا من دهر صابج، شيلي كله لحم لحم بعجين ولك هو ربع ودولك خو ما تطلي كله. كباب بالصينية ولك حتى بالطشة تاكل لحم او كباب بالتمن. ايه هسه غير عافية. قوز اللحم ويجيره بفرقة كود. تشريب حمص ولحم يا من دهر صابج كود، حتى طلي بعد ما يكفي لكم. او كباب لحم ولك هاي فيل ذابحة. وهنا اخر شي اشوي الكباب وبس. ايش خليت انتي وبس، وسويت دولمة كون لا شافتك. اليوم بابا انطاني 5، تعالوا شوفوا شنو اشتريت. يلا بالله خلينا نشوف شنو اشتريت. اشتريت حلوات، هلو عود حلويات خبش مالكم كتبوا عدل صدق كذب. واشتريت skin care، هاي شي هاي skin care. وبعد وصيت على شاورما، والله نعمة هاي كلها بال5000 ولك هاي مو 5. او رحت للصالون بويوي كلهن اصدق بيهن، بس مال الصالون ما اصدق لان يقصبون قصب. او سويت ضافري، هاي صارت فوق الورقة. شباب صدق هاي النوعية مال الكلاب زينة، البارحة اشتريته هسه من البارحة اللي هسه بس ينبح. معقولة زين؟ شباب اذا تعرفونه اكتبوا لنا بالتعليقات، هو ما شاء الله مسوي رجيم. هاي البنية تقول امي انطتني 500، خلينا نروح نشتري بها عود 500. هي يكرم طار الله حتى الكلب ما ياخذ 500. اشتريت كيك وعصير بطيعي، هاي خلصت عود طبيعي. لا والحظ مالك تشبكين ثول. واشتريت مشروبات غازية، شنو هاي؟ والشاي مو 500 هكر يا من دهر صابك وصاب امك. واشتريت شيبس ليزو ليزو ليز ليز يا الثولة. واشتريت ريزو هسه ما افتهمنا ليزو او ريزو. واشتريت كرسي جابر طبع الذهب بويو شيل هالكلبة كان ايش خليتي. وهنا حققت حلمي واشتريت ايفون 17، ولش اشتريت الكرة الارضية كلها بال500. واشتريت سيارة لامبورغيني يا من الدهر صابك والله. انت متأكد هذا كلهن من 500؟ ولك شنو؟ اخر شيء اشتريت مط cute، هو هذا اللي يلوق لك يا كرم طار الله جاي فيه عليك. اقول لك انت شنو تبقى على وضعك؟ ترى والله تعبتنا، تنعل حتى ابو الحب. اشرب شايك راح يبرد، اهم شي صحتك. هاي البنية تقول اكو اكلات مستحيل اكلهم لو تنقلب الدنيا. خلينا نشوف بالله شنو الاكلات، يلا امشوا لنا. ولن يا عزيزي المشاهد الباكة الله يديم النعمة، بس ما لاكل باكة مستحيل. ولك هي مو باكة تقول طالعة من جهنم والله حقك. ورق عنب what بقى احد ياكل ورق عنب؟ صدق تحكين؟ ولا شاي الدولمة اكو واحد يكرهها يا من جيرة فرقك. او ثاني اكله الكيك، مستحيل مستحيل اكلها. الحلويات بكل انواعها ما احبها، يطبك مرض لا تحبينها. والرقي الرقي لو اموت ما اكله، البذور زعجني لا والله. كاش تاكلين؟ قنادر لا دولمه لا باتشه شيلي يعني. ايه برجر منه بقى ياكله. كاش تاكلين؟ ولك زقنبوت كل شي ما تاكلين، شلون عايشه انت والله طرقعه. كباب what مستحيل اكل اكله قديمه. كاش تاكلين ولك والله موتينا. ازنود الست احس صارت قديمه فما اكلها. كاش تاكلين؟ ازنود المطي والله حيرتينا. البيتزا ما احبها، ريحتها ما تعجبني، طبك مرض لا تحبينها. اليوم جبنا سبلت وهذا الكلب تسودن علي، يقول طفيه ثلج، يقول له ظلين على المبرد احسن لد، ولك يا مبرد ابو الوسخ. البنية تقول هلو. اليوم عازمة خالتي الحية، تعالوا شوفوا ايش سويت. يلا امشوا لنا. اول شي سويته زلاطة، حلو تستاهل. او ثاني اكلة سويت سمك وتمن احمر، ايه وبعد. او سويت فاصوليا وتمن، كاشوني كل ساعة تمن. وسويت مرق بانية ولحم، حلو خوش اكلة. او سويت رمانية، كم الساعة سويت بعرور غير سويت زلاطة. او سويت دولمة، ادري شنو هي، تشوب لو معدة. وامي سوت الكبة، هي اكلة حريشة، اي والله. او سويت دجاج شوي، اقول خاف عندكم فاتحة ما عازمين خالتك. او سويت مندي لحم ودجاج، كان من الساعة ذابحة مطي غير هم دجاج. او سويت صاج، يا من دهر صابك وصاب خالتك. او طبخت مرق بانية، مو قلت لك عندكم فاتحة ما معقولة عزيمة. او سويت فواكه، ولك حتى مرقة جواريب راح تسوين، ايش خليتي ما تقولي لي؟ ولك بوي الحقني، شوف السفرة مدروسة ترس، هاي كلها لخالتك يا كرم طار الله، احنا 16 نفر بطماطية وبيتنجالة. او نقعد نشرب شاي وكعك، تاكلن سم وتشربن حمس، هذا كله ما كفاك الاكل، النوب رحتن على الكعك. انا ما شفت مثل هاي البزون متنمرة، خطية شافت المرة حامل تتعاي انزلي او قلديها. هسه انت شنو تقلدينها؟ وجهك ارشوبة لا والحظ. خلينا نشوف قصة ابو السماء، شو كلها مقهورة عليه. ابو السماء اجت انفور ثلجية، يلا بالله خلينا نشوف الانفور شنو يا ود. هسه هاي البنات جاي تختار بالولد، هسه ما نعرف هي شنو لعبة لو شنو. والله طرقعة من الله ولك هالشنو، المن مديت ايدك؟ لا والحظ ولك والله فشلة، سوي روحك ما تشوف. لا خاب اختار لنا شمالشن كون صجيجة خطية ظل بس يباوع ما حد تختاره. اوه ولك صدق محصل الانفور ثلجية، شي يعني تخبط. لقيت ربع، تعالوا شوفوا شنو سويت بيه. اشتريت لك موطية لو شبس، يعني هو ربع شو سويت بيه؟ مثلا اشتريت لك فندق. اول شي اشتريت لفة فلافل، ولك مو لفة هي من دهر صابك شاش كبرها، ولك انت بيك مرض مع الكذب، هو ربع ولك هي تسوى لها 25. ايه كمل. واشتريت كيك كندر عجبني، كون ما تاكله، ولك وش صار هذا مو ربع. طلعت الحياة كلش سهلة، اي والله. واشتريت بيبسي، خيب كون صجيجة بيبسي بيبسي. واشتريت فوريو ابو جنة، جاو البيبسي وين راح تخليه؟ ولكم هذا مو ربع مهكر. واشتريت سيارة احلامي، ولك انت متأكد من الربع؟ خاف من غير شي ما معقولة. وبرج خليفة هم اشتريته لان عازمة صديقاتي، اشتروا بعد الكرة الارضية بكبرها. او حجزت طيارة للبلجيكا، ليش حجزتيها؟ كان تشتريها بعد كل ساعة حاجزة، انت ايش خليتي هسه بس الطيارة ما اشتريتيها؟ هاي البنية حظها الا بشدة، شوفوا قالت لب الاسواق اتراهن وياك بهذا الكيس ربع، قالها عمي اذا بي ربع انطيك 1000. يلا بالله فتحي قدامي، وهي كان تفتح الشبس خطية وطلع لها ربع. اللو خلينا نشوف عدد الفرحانين، اذا فرحان خلي لايك واشتراك، ادري طالعت للشدة هو ربع. يا الله على بركة الله، جبت لكم لفة مصنوعة من الشينك والطبيعي. اولا نخلي فلافل، او ثانيا نكثر من المقبلات، هي اهم شيء المقبلات، نترس اللفة ترس. شباب ترى الفلافل والمقبلات درجة اولى، هسه نخلي الصاص نترسها ترس، او الف عافية. خالتك بعد ما علمت امك على التصميم، امك ثاني يوم اللهم احفظ لي اولادي. هسه يا يمه الا من لا والحظ. دا يلا بالله تعالوا شوفوا هذا العشاء مال الكلب مالهم، كله لحم وتمن وبانية. يكرم طار الله مدلل اكثر من عندنا هذا الكلب، احنا قاضينها بس طماطة وبيتنجان خضرت بطوننا. او شوفوا هذا الطرقعة خطية، ادري طاب الملهى هو تواليت. يكرم طار الله ليطب يظل يرقص او ينسى ذيك الشغلة. هلو، طبعا اليوم اني عزمت اختي وزوجها على العشاء. ايه بارك الله بيك، بالله ايش سويتي؟ اول شي سوينا الدولمة لفيناها عافية، بعدين خلصناها شنو بهالسرعة، او بعدين قطعت والله معدلة، بعدين خبزت بارك الله بيك. هاي صفطة الخبز احترقوا بهالمد، ادري شنو عازمة هوايش هذا جبل مال الخبز. ايه بالله كملي. سوينا سمك سموك، هاي شنو هاي؟ هذا شكله بعد ما شويناه، اي شق شق. وسويت كبة، اللهم صل على محمد. هاي شكله بعد ما استوت يخبل شكله والله حلوة. او سويت كباب، ادري شو عازمة تماسيح. او هاي الدولمة بعد ما استوت طعمها يجنن ما ضايقها. سويت لحم على بامية حلو. ايه كملي. سويت شاورما، ادري مطايش كثر ياكلون هذول، شنو هاي؟ ترى معدة مال بشر مو مال ديناصور. سويت بيتزا، شنو هاي؟ سويت فواكه، يم الدهر صابت وصاب امك. وسويت لحم بعجين، ادري وين يخلونه، شنو هاي؟ سويت مندي. وبهذا الطرش من ايدي كون ايدك انقصت. سويت باستا بالجبن تجنن، تجنن يطقك كون. وسويت كاستر كلش تحبه، يا هاي تحبه. هاي السفرة لنا هاي الف عافية يا روحي، كون الله لا يعافيكم. اي والله. او هاي حلوات، شنو هاي؟ هلو، عندي الف، تعالوا نروح نشتري به. يلا مشوا لنا. اشتريت سيارة بالالف ولا الف بوه. رحت للصالون، فكسوا عينك تكون بالصالون. وصيت على شاورما بالالف، هذا هكر مو الف. واثنين اندومي اهم شي. خلص الالف انتهى، سحق سحق. او وياها بيبسي لازم. اي حلو. او كاكاو يلزق بعيونك الكاكاو. وهاي ما اعرف اسمها، سميرو سميرو. او جلي، هاي كلها بالالف. تعال اشتري لي، تعاي. او مارشميلو يلزق بخشبك. او كيك، شو تسوي بيه؟ ايش كثر تاكلين؟ اخر شي اشتريت مطكي والترحيلة فدوة. واخر بويا بقت 500، خل اطفر. على بركة الله. اتوفر تابوت باربي بناتي اللون الوردي، السعر 150. الحابة تتوكل على الله، الحجز متوفر الآن، الكمية محدودة. عود اشتريت لنا عجة مكيف، طلعت تاكل سمك. ادري انت شنو كلب تاكلين سمك؟ انا شايف ان عجات تاكل خضار، دغل، حلفة. قبل اذا الحجاب مو طبقاته ضخم والقراصة 3 طوابق ما كانت البنية تعتبر أنيقة. اي والله صدق، هسه البنية كلها فيلر وبوكوتس بوتوكس. ولكم شوفوا اليوم هاي مو عزيمة ضيم، ايش قد عالم جاية. هسه شلون اسلم؟ يسمعوني؟ لا يلا خل اسلم. السلام عليكم، الله عليكم، لا حد يقوم، استريحوا. ولك شوف الوادم الجاية، يراد لهم واحد يوزع ماي بستوته. هنا زوجته اجت تفتح باب السيارة، ما خلاها، قالها شلون تفتحين الباب مال السيارة؟ انا اروح افتح الباب. اجت الرومانسية الا بهاللحظة، او كان يروح بسرعته ويو اخذ له دقلة على السيارة، وفجأة كان تجي سيارة تاخذه وتروح. يلا bye bye. والله موتنا هذا الكلب من الصبح اللي هسه مقابلني. داخذ هاي اللحمة وفك عني، يلا اكلها ولي، يلا. هاي شنو هاي؟ بال على اللحمة. لا يا ابن المطي، ليش هيك؟ عمي ايش بيك تصيح؟ لا تصيح، ترى هي بس هاي انكسرت نص من الدعابية، ايش بيك بعد؟ وقلت لك انا اعطيك فلوسها. يلا بشوي بشوي، خل نروح نصلحها، نصلح الدعابية، نحط لك دعامية جديدة. يلا امشي. ولك هاي اللي جانا ابوي ترى بهالبلد، ولك امي داك طفر علينا. ولك ادري انت بلبل، الخبزة مالتك ايش كبرها هاي، وين تخليها براحاتك؟ اه ولك شنو هاي؟ هذا وين ودى الخبز؟ ولك هذا شنو؟ ولك الصعلوق ابو خدود ايش كبارهن؟ ولك ما شاء الله تقول بلبل. اذا تنتقل على الدولة لا تموت حار. سويت لي مولد انا. بس خوش مولد، نقرة واحدة يشتغل. يا الله خلينا نجرب المكيف. ولك شنو شو ما اشتغل؟ ولك شو تشغل؟ هو 2 طن ما شغلته. خلنا نروح ادبك بالزبالة. كوي الشمس حرقتنا حرق، انطب للتواليت تطلع مدبق، حتى الذبان لازق عليك. اشتريت لي بنك وخليتها بالتواليت. اي هسه احسن، يكرم طار الله موتنا. السلام عليكم، ولو جاي تخابر القبلك انطاك الوراك ايش راح تطيه؟ يلا طلع طلع. والله كفو اما هاي الزلم الخشنة. الفلوس يلا مشكورين هيني. السلام عليكم، القبلك انطاك الفلوس، الوراك ايش راح تطينا؟ ولك عم هاي النسوان البيها 60 حظ. طلع له 25 كفو مشكورين. هلا وحبايب قلبي، انتهت فقرتنا التجربة الاجتماعية.